أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آيت نمبر 116. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. بديع السماوات والأرض. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. كن فيكون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.